الو. هلا مرحبا. اهلا. استاذ جورج؟ ايوه. الله يكرمك، معك حسين جبري سيدي الكريم، ابو زهير. والنعم. منك سيدي. سيدي الكريم، انا عندي مكتب سياحي. ايوه. وعندي جروبات سياحية سيدي الكريم. احنا عاملين هلا عروضات بقى، كرت طيارة مع اكل مع نقل مع كل شيء. احنا بيبدا بينزلوا من المطار، بناخذهم على الاوتيل، ثاني نهار بناخذهم يتغدوا، فهمت علي كيف؟ بعد الغداء بنركبهم بباصات، بناخذهم على القرداحه، بيطلعوا بيشخوا على القبر حافظ الاسد وبيرجعوا. ثاني يوم بنغديهم، بنركبهم الطيارة. بقى لازم تكتر لهم اكل وشرب، واكثر شيء لازم تشربهم مي كثير مشان لما يروحوا على القرداحه يشخوا على القبر حافظ. بدي اياك بقى تدلع لي اياهم. اهم شيء تكتر لي. معك حسين جبري ابو زهير، واذا بتقدر تكتر لهم بيره، بتعرف البيره لانه بتعطي زخم بالبول مشان يطلعوا يشخوا على قبر حافظ الاسد. وفي جروبات لباسل بتشخ على باسل الاسد، في جروبات بتشغل على، يعني كلياتهم بدنا نشخ عليهم واحد ورا الثاني. بس اهم شيء انه عندك لما نجيبهم تظبط لي اياهم. جاهز معلم؟ على راسي. تسلم تسلم، على راسي. بكره بنبدا معلم؟ على راسي. ايه، احنا عندنا اسم شركتنا شركة ابولو، على قبرك يا حافظ ابولو وفنتر عليه. شعارنا الطرطرة. معك. bye bye. الله معك حبيبي. يلا ثواني معك. معك. الله معك. مع السلامة.